استني شوي، استني شوي. عظم الله اجركم. هاي حبايبي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم بيسان ومعكم الياس. اول مرة بيطلع على قناتي، نورت قناتي يا الياس. وضيفوني على قناتي انا. شو مصلحجي؟ طب okay انا رح سلم. لا لا ضيفوا ضيفوا. شو بتحب؟ عم ضربكم؟ طب مع اساس عاملين حادث صار لي ساعة ببكي عليكم، استقبلت المعزين وعظم الله اجركم وشكر الله سعيكم. شو؟ انا هلا بكيت، انا كشادي بكيت على الفاضي. عيب ولو والله عيب. انتم متوا على اساس. لا اله الا الله. هلا هيك انتم اليوتيوبر كلياتكم تكذبوا بس مشان ندخل على الفيديو. يعني انا هلا بس بدك يعني هي دخلت على الفيديو مبسوطة هلا مبسوطة. هلو يا جماعة، معكم شادي فيديو جديد. كيفكم؟ شو الاخبار؟ كيف رمضان معكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اكيد مشتاق لي انا، مش لو ما لكم مشتاق لي انا مشتاق لكم. لا تروح تاخذ تعطي وتقول لي ما حدا مشتاق، انا مشتاق لكم خلص ولا كلمة. افرض السيطرة يعني انه يا جماعة. اليوم بيسان اسماعيل عمل حادث قوي كثير كثير، لهيك خلينا نصلي على النبي وخلينا نشوف شو الحادث اللي عملته، ويلا نبدا. هاي حبايبي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم بيسان ومعكم الياس. اول مرة بيطلع على قناتي، نورت قناتي يا هايات حبايبكم. شو بالنسبة لهذا اللي جنبك حسه بيشبه القزم؟ بيشبه القزم بافلام كرتون الاقزام السبعة. بس هلا بنط لي واحد قال لي متنمر، الدنيا رمضان يا كافر، برمضان تتنمر على، لا خلاص بطلنا. خلينا. شو الاخبار؟ معكم بيسان ومعكم الياس. اول مرة بيطلع على قناتي، نورت. الياس انت ممكن تتمثل مع مراد علمدار بالمسلسل صاحب الميناء؟ يمكن ما بعرف. حنعمل مقلب كثير قوي كثير قوي كثير كثير قوي، حنتعذب فيه كثير كثير، بس ما يا جماعة جيتكم اليوم مقلب كثير قوي كثير قوي. احكي لك كلمة شبه ايه كثير قوي. ايه شو بك يعني انه قلت لك احكي لك كلمة خلاص، مثل ما قالت عم بتقول لك كثير قوي خلاص. ايه ايه كثير قوي يعني. بيسان روحي كبي للياس مع انه انا بقى يعني انس بيض وزنخ، بس كنتوا لابقين لبعض اكثر، كنتوا يعني كنتوا تنهضموا شوي. هلا ما عم تنهضمي طاول. ها روح ارجعي لانوسه او ارجعي لمحمد جواني، ضبط لك شي حدا عليه القيمة يعني. شو بك؟ لا. okay حبايبي، قبل ما نبلش الفيديو اشتركوا بالقناة وحطوا like وفعلوا الجرس، ويلا خلينا نروح نجهز. okay حبايبي، قبل ما نكمل بالفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس وحطوا لنا لا خلينا نكمل. مش ظابطة معي، ما لازم كنت البس زهري مثل مشان تطلع زمردة كوكب الديناصورات. نجيبها قبل ما يخلصوا؟ ما هيك ما عم نعمل شيء. تروح؟ لا هون قوم. طب يلا قوم قوم افتح السيارة. اعطيني حد يبقى. لا بروح بروح بسيارته. يلا bye. هلا احنا شو نفهم من الفيديو هلا هاي؟ انه انت متعرفة على شخص جديد اسمه الياس، ومتعرفة على امه للياس، ورايحة لعند بيت امه للياس مشان تعملي مقلب بامه للياس. هذا اللي افهمه يعني ولا شو؟ والله اخذ، خلينا نكمل. okay يا جماعة، معنا هون ال makeup artist تيما عم تعمل make up لحتى نبين انه نحن مضروبين. شوفوا الياس شو صار فيه، عم تتوجع؟ ما عم تدقرين؟ عم توجع. يا اخي كوميدي، روح افتح قناة يوتيوب كوميدي يا اخي. okay حنعملك مدمر اليوم. ان شاء الله خير. okay حبايبي، قبل ما تكملوا الفيديو بدي اخبركم انا وين هالفترة عم اقضي. يا حبيبي وانا قلت ليش عامله فيديو زنخ وبيض مثل حكايتها، بدي احشب امه اعلان، يعني لازم تطلع لكم اعلان بدها تقبض فلوس. خلينا نطفي الاعلان نحن. هلا بدها تسوي لكم هذا البرنامج بيجو لايل عم تحكي عليه، عم بساعد عم بساهم بالقضية الفلسطينية، وهو كان هو هلا واقف بده يحرر سوريا، بده يصلح سوريا، يرجع دولة واحدة. هو ليبيا بده يرجع لك ايش كون بالحكي، بده يفتح الاندلس هلا هذا البرنامج بس مشان تشتغلوا عليه. معقول انا بكره بس انشهر اسوي اعلانات تافهة هيك مشان المصاري؟ يا اخي معقول انا زلمة عاص بسوي كل شيء مشان المصاري؟ لا مو كل شيء كل شيء يعني، بس انه بسوي اعلانات تافهة. بالوصف وبتلاقوني هنيك كل يوم بعد الافطار. بتلاقوها هنيك كل يوم بعد الافطار، بتكونوا واقفة هيك على طرف الحيط وعم تساويها، وواقف واحد عم بيعطي مع لا هديك ايش بغيرها، اذا تخربطنا كم. رحنا على الغرفة الثانية حتى نعمل make up، سكرنا الباب، هلا هي هنيك عم تستنانا بهديك الغرفة، فهلا حأعمل هلا انا حعمل مقلب فيكم جديد، جايب واحد ما بتعرفوه انتو، ووحده كمان انتو ما بتعرفوها، الواحد هذا سميته الياس، والوحدة بتكون امه للياس، عم نعمل مقلب بوحده ما بتعرفوها. اذا بدك تقول لي انت شو دخلك كمشاهد انه واحد ما بتعرفه ووحده ما بتعرف امه للواحد اللي ما بتعرفه، بدي اقول لك انا كمان ما بعرفكم ولا بعرف ليش، بس انه مشان ادحش الاعلان واخذ مشاهدات واخذ ارباح يعني. وصلت الفكرة بالضبط. okay guys، هلا خلصت وجهي مثل ما شايفين. نكشت شعري شوي، وهلا صار فينا نبلش بالمقلب. رح روح عند ام الياس احكي لها تنزل معي. الياس تحت عم يستناني تحت بسيارة الاسعاف. قلت لك 100 مرة ما تلعب معي. بدها تروح عند ام الياس تقول لها تنزل معه، والياس عم يستناها بسيارة الاسعاف. يا اخي كاني عم توفروا كثير يعني، عن جد تستاجي سيارة اسعاف من المستشفى بس مشان تصوروا فيها. خلينا نكمل، اللهم اني صائم. لا اكسرك. مش شايفه عيني كيف محنجر لك اياها؟ محنجر لك اياها. تمثيل تمثيل يا حبيبي تمثيل. guys مشان تصدقنا اكثر جبنا سيارة مضروبة وحطيناها هون. okay يا جماعة، فوق هذا وكله شو جايبه لهم الياس؟ يا جماعة بس تكتشف انه مقلب، او قبل ما تكتشف حنخليها بطريقة. هلا انا والله ما بعرف، يا انا مخي سميك ما فهمت المقلب، يا هو ما في مقلب. هلا المقلب مين؟ مين عم بصير فيه مقلب؟ حيث نحن اللي عم بصير فينا مقلب مشان ندخل نتفرج. ايش في؟ بيسان روح ارجع على الامارات على دبي صوري معنا الشايب ومو vlogs. على القليل هدوليك بيض، بس بتحس حالك عم تفهم شيء، انه وقتك ضاع على شيء في له فائدة شوي يعني. بقول لك اكبر بيتزا بالعالم، اكبر بطيخه بالعالم، بتروح تتفرج بيضحكوا عليك كمان هنيك وبيروحوا بيشتروا بيتزا جاهزة. ما بعرف انه ما لهم داعي كمان، بس انه احسن من هون. طريقة جديدة تكتشف انه مقلب حننزل بهدول. يا الله يستر شو حتعمل فينا. الله يستر، انا كثير خايفة. هلا رح اطلع وناديلا. طمني بس. ما شو في؟ شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ وينه وينه ليلو؟ ليلو وينه؟ يعني شوف عم اثبتوا لك انه المقلب ما هو مجهز له طاول. يعني اول ما دخلت لها عملت لها هيك شو وينه؟ شو وينه؟ يا اخي اساليها شو بك شو صار؟ لا فورا شو وينه؟ شو وينه؟ فشك بعينه شو وينه؟ يا اخي يا اخي يعني بحسسوك انه انت عقلك زرادية راس العبد، ما بقى انه خلص انت غبي وهن عم يضحكوا عليك. لاحظ لكم المقطع تفرجوا. ما شو في؟ شو صار؟ سمعت شو اول كلمة قالت لها اياها؟ عملت لها شو وينه؟ فشك بعينه. خليها تكمل. ما شو في؟ شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ وينه وينه ليلو؟ ليلو وينه؟ حد صغير؟ لك اذا انت هيك وين ليلو؟ طب استني استني شوي، استني شوي، استني. يعني عم فرجوك يا متابع يا عقل البطيخة، وقف اشرح لك شغلة. شوف لي السيارة وين مساوي حادث، بحديد هيك قد هدول بحطوها مشان يصفوا السيارات وما حدا يدخل يصف، تمام؟ يعني هاي السيارة إذا ضربتها بتنطعج والسيارة بتعدي فوقها، هاي أول شغلة. ثاني شيء شوف لي السيارة، السيارة محوطة من برا، تمام؟ السيارة محوطة من برا، ما صاير لها شيء السيارة، لحتى أنت اللي بقلب السيارة تتأحوط ويصير لك شيء، وعلى أساس شالوه على المستشفى الله يرحمه، ترحموا على الياس. وينك بتجي بيسان اسماعيل وامه للياس، شو وينه؟ شو وينه؟ يعني يا اخي بدك تساوي مقلب، ساوي مثل العادة، طلع رامز جلال، بتضحك علينا بمقالب بس بسويها واقعية شوي، نحن بنصدقها بعض الاوقات، انت ما عم تضحك علينا طاول، يعني انه كذابه وغبيه ومنافقه، الله لا يوفقك. يعني بدك تضحك علينا انه ما بتصير، بدك تضحك على العالم وتكوني غبية بنفس الوقت، بدك تضحك على العالم تكوني ذكية. طلع بتحس موظف الاسعاف الممرض يعني عمل لك هيك، وبعدهم مع امكم، وبعدهم مع امكم انتم اليوتيوبر التافهين. والله ما كليتنا هيك وحياة الله. انا بكره لو انشهرت ما بنشر فيديو ب1000 سنة احسن ما انشر هيك فيديو. طول بالك، معك حق، الحياة صعبة، كلياتنا هالطريق. الله الله الله. ما خصني والله، ما خصني. ام الياس انه بدها تعمل حالها معصبة مشان يزبط المقلب. مين انت؟ انتو؟ مين انت؟ اجا واحد معدي بالشارع، مال امه دا هيك معدي يتفرج، ضربته عم بقول لك والله ما خصني. ما خصني والله. بس هي انه لازم تمثل انه عصبت، عم تضرب الكل يعني اجباري مشان يكمل المقطع. يا عمري استنى استنى نشيل المايك. طب يعني انا ما خفتي علي؟ خفتي علي وما عبرتيني، قالت لي ما قالت لي شو بدي، ما قالت لي شيء. تعتذر من امك خافت عليك يخرب بيتك. بوظتها. اعتذر من امها، خافت عليك، خافت عليك. حرام قد إيه والله ما عبرتني وخافت علي اكثر شيء. بس تعرفي انه هذا اقوى مقلب بحياة بعمله؟ هذا اقوى مقلب. بيسان، بيسان او ما انتحر؟ شو اعمل بيسان؟ هذا اقوى مقلب، اقوى مقلب. نحن اسفين يا جماعة، والله انا كثير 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 اسفه. الياس اسف، بس شو هاد؟ استنى خالته ام الياس. شيل. برافو. مستحيل تنشال. خالته ام الياس، شو بتحبي تحكي للمتابعين؟ يعني ما بعرف، اول شيء رمضان كريم للكل. شو قصدك انه احنا عم نعمل هيك فيكي برمضان؟ ايه، وهيدول عملوا فيني هلا وقت الفطور فطروني. نحن اسفين كثير. اذا كثير. اذا عجبكم حطوا. خلاص انا كثير عجبني الفيديو. اول واحد هاي dislike، هاي dislike. وينك؟ ابداعك كالاسهال باخر الليل، اذا بلش صعب ايقافه. بيسان اسماعيل لا تشغلي مخك، روح ارجع لانس الشايب. طلعوا لنا فيديوهات زنخه بس حلوة، مو فيديوهات زنخه وبيض وخرا. يعني شو في يا جماعة؟ انا سكر عندي العداد وما بقى افهم. الفيديو ما بقى متى رح ينزل. يمكن اقوم انتحر انا هلا، بس حرام انتحر وانا صايم. بعد الافطار بنتحر. بعد الافطار بنتحر جماعة. وبس لو ممكن صرنا الفيديو، اذا عجبكم الفيديو تسونا من الاعجاب و like واشتراك. اعجاب و like، يعني يلا انا دائما بخبص. وانتظرونا بالفيديو الجاي وبس، احبكم.